اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا. ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا.